ملا كيدز. الحلقة تبدا tout de suite، تتفرجوا في قناة الحوار التونسي. اليوم نهار الاحد، توا 4:30 تاع العشيه، donc حاضرين الكلنا. ناقصين زوز بنوتات هاو يستناو فيها باش نعيط لهم. واحدة اسمها حليمه، محلى اساميهم يا ربي، وثانيه اسمها سليمه. حاضرين البنات؟ تجيو نبداو الحلقه. هيا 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 هيا. واحدة باش تاخذ بحذاها هوني، واحدة هوني. واو، ça va؟ اي. شبيه لابسين كيف كيف انتوما يا اخي؟ خوات؟ اي. اه، شكون حليمة وشكون سليمه؟ انا حليمة. وانت حليمه. شكون اكبر من الاخرى ولا فرد عمر زوز؟ انا اكبر منها. قد عمرك؟ 8 سنين. وانت؟ 7 سنين. 7 سنين كاملين. تقراو؟ اي. في المكتب ولا في الروضة ولا في التحضيري؟ في المكتب. زوز في المكتب، فرد مكتب؟ اي. اها، كي تخرجوا هكا تاخذوا اللمجه نتاعكم، تشوفوا بعضكم في المكتب؟ أي. تفرحوا بعضكم تشوفوا بعضكم؟ نعطيكم اللمجه مادام مازلتوا كي وصلتوا بحذايا. اش قول؟ فاش باهته انت ساعه؟ قل لي، قل لي فاش باهته، قل لي يا مان. فيك انت. شنو فما يبهت فيا؟ قل لي يا مان. المكياج. باهي ولا مش باهي؟ باهي. تحب المكياج انت؟ اي. انت كي تبدا مش في ملاكيدز اما في الدار تعمل مكياج ولا نتاع كبار شوية هو المكياج؟ تاع صغار. انت مكياج تاع صغار، موافقه؟ ليه؟ مكياج تاع كبار شويه. اي. ونجموا هكا بعض ساعات نعملوا gloss مثلا ولا أي. ولا أي. fard à joues هكا باش نبداو ها. اي. باهي، استنى خلينا نحكيو برشا حاجات. عندي هذايا ال goûter ليكم انتوما، ديلي شيك بال banane. تحبوا ال banane؟ أي. اعمل هذا ليك انت وهذا ليك انت. باهي، شنو احوالكم؟ لاباس. في forme ولا مش برشا؟ في forme. voilà، توا باش تبدا الحلقه، نحب نسمع صوتكم هكا طولهم. باهي، تقرا انت في المكتب في أنا وقسم؟ زمرد. زمرد اللي هو سنة اولى ولا ثانية ولا ثالثة ولا رابعه ولا قد؟ الثانية. ثانيه. باهيه القرايه؟ اي. برشا؟ اي. شو اسمها انيستي نتاعك ولا سيدي نتاعك اللي يقريو؟ سيدي لبنى. نعملها باي باي ستي لبنى؟ اي. قلت لها انت جاية الملاكيدز؟ لا. باش تعملها مفاجاه؟ اي. ما نقوليش، ما نقوليش. وانت في انا وقسم تقرا؟ ثالثة. ثالثه. قرايتك اصعب شوية من قرايتها ولا كيف كيف؟ اصعب اصعب. بالحق؟ وانت شنو احوالك في القرايه؟ لاباس. ça va؟ اي. باهي، تحبوا تحكيوا لي حاجه؟ اي. اي، قولي، احكي لي. لا. أه. علاه ما تحكي ليش؟ اي. ما احكي لي. لا. اي ولا ليه؟ ليه؟ اي. باهي، قولي انت تو باهته في حاجه، شنو هي الحاجة باهته فيها؟ اللي حاطتها فوق راسي ولا كان المكياج؟ كان مكياج. تحب نحيه؟ ça va، نخليه. باهي، حشيمه اختك ولا ليه؟ لا. شو معناها حشيمه؟ فدلكة. تحشم، شو معناتها؟ فدلكه معناتها؟ انت فدلكه؟ اي. شو معناها فدلكه؟ فدلك. اعطيني حاجه، هاي نفدلكوا، نبداو نفدلكوا تراه في حلقة اليوم. باش تاخذ هكا تعملي حلقة كاملة يا elle m'intimide. انا باش نولي حشمه منك تو. تحب الكادوات؟ اي. نبداو ب cadeau ملا ليه؟ بعد. بعد؟ لا، باش نعطيكم cadeau تو. شو محلاه هذا، packaging جديد، شو مازينو هذا، جاسمان création de bijoux. تحبوا انتوما هكا la coquetterie وحاجات تلبسوهم؟ أي. خواتم، براسليات، شرك. ترى حل، قلنا شنو عندك ترى. واو واو. انا عندي bracelet. واو، انت ازرق نجم تلبسو كان تحب من توا. non، انا ما نحبش. انت ما تحبش توا؟ رجل. محلى الالوان، نجم نشوف الوانه بالك. انا نموت على الالوان، ياسر نحب الالوان. وانت؟ نحبهم زاده. شنو ما الوانك المفضله؟ اصفر باللماع. اصفر باللماع. انا هاكا لابسه اصفر وعملت لك شوية لماع خاطر نعرفك تحبها. وال couronne اللي فوق راسك هذا شنيا؟ تاج ولا serre-tête؟ serre-tête. باهي، انتوما ياسر عاقلين نحس فيكم، ما نعرفش كان خاطر تعبين بالامتحانات. ليه، ماناش تعبين، فرحانين. فرحانين؟ اي. علاش فرحانين؟ ان شاء الله ديما فرحانين ساعه. وباش فرحانين قولوا لي؟ فرحانين بالقرايه وبالامتحانات. عديتوا بالكدا؟ اي اي. بما انه احنا كنا في جو مكتب وامتحانات وكل شيء، قولك هوني اليوم احد هكا القراية تبعد الحلقة نرجعوا نعملوا دروسنا، اما تو نبداو نلعبوا. موافقين ولا نزيدوا؟ اي موافقين. باهي، في ملاكيدز اول لعبه نلعبوها شنو؟ la roue magique. la roue magique، هي magique اي، اما شو اسمها؟ la roue يا ماما. لا لوغامي. الهرو يا ميمة. لا لا ميمة. Voilà، tout de suite احنا باش نقوموا وانتم باش تتابعونا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، go. توا بحذينا لاغو يمامة، وفما حليمة وفما سليمة. سليمة. السؤال، شكون فيكم باش يدور لاغو يمامة؟ أنا. وعلاش أنت مش أختك؟ لا لا، أنا نسأل فيك، أنتم تفاهمتوا من اللي في الدار شكون باش يدور la roue؟ اي، تفاهمنا هي. وعلاش قررتوا هي؟ نحب juste نعرف راه كيفاش تفاهمتوا، المفاهمة كيفاش كانت؟ أنا قلت لها أنا حاب ندور ال roue، أنا قلت لها باهي. يا ميمة. أنت هكا الدنيا سهلة هكا، والله برافو عليك، دوق عليك، محليك، وديما هي تحكم. لا. الزوز. محليكم، باهي، حاضرين؟ اي. واحد، اثنين، ثلاثة، حليمة go. سليمة pardon. اي، 1، 2، 3، go. أوه. يظهر لي طلع النهار صعيب عليكم شوي، نعاودوا، عاود دور بالقوي، واحد، اثنين، ثلاثة، بالقوي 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 بالقوي. شبيك؟ شبيك؟ شبيك قمت تضحك؟ شنو مصور هوني؟ كراسة وكرتابة. باهي، وشنو مكتوب هوني ترى؟ عبد. عبي تربح. عبي تربح. شو معناتها عبي تربح؟ معناتها تعبي حاجة وتربحها. وشنو الحاجة، شنو الحاجة اللي باش نعبيها وباش نعبيوها؟ الكراسة. بالكرارس والكتب. وشنو هي الحاجة؟ الكرتابة. Voilà، نجيب زوز كراتب وتعبيوهم ونشوف شكون يربح. أي. تبعونا. La roue يمامة اليوم le jeu ياسر عملت عليه جو، على خاطر مانيش autour de la table، تحركنا، donc il y avait هكا l'esprit compétitif وكل حسيناه. باهي، عبي تربح، احنا قلنا لكم اللي فما sac à dos وكرارس وكل، نفدلك عليكم. علاش؟ على خاطر ما قلنا تو نهار حد، خلينا نحاول نلعبوا قد ما نجموا، والكرارس وكل بعد الحلقة، اش قولكم؟ أي. موافقين؟ باهي، كيفاش اللعبة نتاع اليوم يا جماعة؟ فما donc بحذايا حليمة وسليمة، وقدامهم كل وحدة cube كبير فارغ لازم نعبيوه بهذوما les petits cubes هذوما، OK؟ Bien sûr اللعبة يمامة، و les personnages اللي على les cubes c'est des personnages Disney، على خاطر نذكروا اللي يمامة هي le représentant officiel de la marque Disney في تونس، وفما شكون مغروم بديزني وبالاميرات. انت نعرف على ذيك قلت لهم. باهي، الفكرة البنات حاطينها معاهم هذوما، علاش هذوما حاطيناهم البنات؟ على خاطر باش كي نطيحوا ما نضربوش. Voilà. وزاد ما نتعوجوش. Voilà، ما نتعوجوش. باهي، واحنا علاش نجمو نطيحوا يا اخي؟ خاطرنا ننقزوا في ساقينا هذا. Voilà، donc عندنا إلاستيك في الساقين، كي باش نعمل top باش تبداو تنقزوا، تاخذوا كل مرة cube ترميوه وترجعوا تنقزوا تاخذوا ال cube الاخر وتعاودوا ترجعوا حتى لين يوفى ال chrono نتاع الوقت، وقتها تنتهي اللعبة. تعبت déjà؟ مازلنا ما بديناش. لا. بعد une fois ينتهي ال chrono نشوفوا شكون فيكم شكون عبى اكثر. Exactement، خاطر قد ما تعبي قد ما تربح. تربح. OK، حاضرين؟ Donc هذايا ليك انت وهذايا ليك انت. نحسب واحد، اثنين، ثلاثة، go. ارجع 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 ارجع. Voilà. وطاحت لي. نقز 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 نقز، لازمك ديما تنقز بالتنقيز، ذهابا وايابا التنقيز. نعاون فيكم راهو، خاطر لازم. تحت الكعبة، تحت الكعبة. Hop. يا ما عادش عندي des cubes. التنقيز التنقيز التنقيز. قربوا حذايا زوز. نقز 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 نقز. Stop. انتهى التوقيت. ناخذ نفس عميق، شهيق زفير. تعبتوا؟ لا لا. بالحق؟ زين. هاي نمشيو نحسبوا واش عندنا هون ترى. Alors كل واحدة واحد، Deux. اثنين، نحسبوا بالطريق. اي، اثنين، Trois. اي، Quatre. لا حتى ساعة، هذيك quatre، هذه رابعة، أربعة، Quatre. اي، Cinq. خمسة، Six. ستة. سليمة عندها ستة، توا أنت. واحدة، Deux، trois، quatre، أربعة، Cinq، خمسة، Six، Sept. تعادل. Donc سبعة. لا لا، أنت سبعة ستة. كيفاش تعادل؟ هي سبعة وأنت ستة. Donc شكون ربح؟ حالي. ما يسألش؟ أي. دق عليها. الربحة معانا هي حليمة. تصفيق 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 تصفيق. ماكش متغشة ما عملنا جو ما. أي. اي. باش قال لك نلموا الدنيا نمشيو نعملوا bricolage تو. اي. شو اسمه ذيك؟ Bricolage. اغزر لهم غاديكا وقول لهم اللي احنا ماشيين bricolage. لا، احنا ماشيين لل bricolage. عاود عاود، قول لهم بصوتك هذا القوي، واحد اثنين ثلاثه، قول لهم. احنا ماشيين لل bricolage. واو، à tout de suite، يلا. توا وقيت bricolage، باش نعملوا جو، باش نتفنوا، والحاجة الباهيه اللي كل واحدة فينا تعمل زي راسها. تو مغرومين انتم bricolage؟ اي. مغرومين بالكادوات؟ اي. مغرومين بالسياح؟ اي اي. باهي، شفتوا عنا برشا اوراق ملونة وعنا des cœurs وعنا لصق وعنا مقص وعنا برشا حاجات. شنو تتخيلوا باش نعملوا؟ Scissors، شو معناتها scissors؟ قص. مقص بناهي لغه؟ بالعربية. Scissors؟ لا، مقص بالعربية. مقص بالدارجه، مقص بالعربيه، scissors بنا لغه؟ بال anglais. L'anglais. وبالفرنسي عندكم فكرة شو اسمه؟ Ciseaux. Ciseaux. Ciseaux، voilà. باهي، عمرك عاد لا تاخذ ciseaux تقعد تعمل هكا، même si هذا ما يقلقش، اما ديما كي نقصوا نردوا بالنا على يدينا، على صباعنا، على عينينا، على كل شيء. باهي، احنا باش ناخذوا هذا شكاره، كل واحد في الدار نتخيل عنده شكاره هكا، وفما زيدا نتخيل نتاع انك تشري حاجة وتبدا فما ماركة نتاع شكاره يقعدوا كلي يدوروا معانا في الدار وكل ما نجموا نعملوا بهم حتى شيء. تنجم كي مرة باش تهدي cadeau أه؟ حتى في غاديك. تحطوا غاديكا، وتبدا عندك ماركة تحب ترتاح منها وما تتشافش. تزينها. تزينها. Donc احنا باش ناخذوا شكاره، on va customiser، باش نزينوا كيما احنا نحبوا. عندنا اللماع، عندنا الالوان، شوفوا الالوان، الالوان نحبهم الكل موجودين، وعندنا هوني اللماع، OK، عندنا formettes نجموا نعملوا كيفهم، نقصوا عليهم. فما هوني عندي مثلا étoile، هوني عندي فراشات، هوني فما نجوم اصغر، voilà، فما هلال. Vas-y وريهم وريهم. عندنا des cœurs déjà مقصوصين ونجموا autocollants نجموا نلصقوا عليهم. عندكم الكل، فتقوا ما يهبكم. OK، نعطيكم زيادة شو باش نعطيكم، هذوما اقلام، تنجموا حتى تاخذوا الورقة وترسموا كيها وتقصوها. برافو عليك. باهي، مادام عندكم effort باش تعملوه لازم نعطيكم حاجة بنينه، non؟ عندي هوني زوز حاجات بنات، عندي هذوما وعندي هذوما، عندي les petits pops، les sucettes، وعندي les ballons. شنو كل واحدة فيكم شنو تحب؟ اه نضيف فيك، تحب sucette ولا؟ بسم الله عليك. انت تحب ال fraise، OK، وانت sucette، petits pops، orange، صحه. Voilà، هما هوني كان تحبوا تزيدوا. نحط. انتوما زيد راهو تنجموا تشريهم، موجودين في les grandes surfaces الكل. وين تحطها؟ شنو؟ حط هوني تبعد نعملوا ننظموا الدنيا. باهي، هذايا ال sac ليك انت. انتوما زاد في دار اي sac معناتها cartonné يبدا عندكم تنجموا تزينوه، OK؟ Voilà، وهذايا نتاعك انت. وتوا تنجموا تبداو الجو. عندكم فكرة شنو باش تعملوا؟ اي. شنو باش تعمل انت؟ نعمل قلوب. OK، عندي حوت حاضرين وتنجم انت تقص على روحك. المغرومه بال باش تعمل gouache؟ عاد احنا حبينا كولاج. خلينا نعملوا كولاج، ما نسخوش حوايجنا توا. باهي. قولك ومرة وكان قعد عندنا وقت نعملوا شوية gouache، قولك حنشوف براعتك في الرسم والقصان انا توا. OK؟ D'accord. وتنجموا كان ما تحبوا، معناتها كان عندكم غنية تحبوا تسمعوني صوتكم، كان فما حكاية تحبوا. أنا غنية. عندك هاي؟ Toute la famille se réveille. Ouvrez, ouvrez les volets. Toute la famille se réveille. La journée va commencer. Papa fait sa gymnastique. 1, 2, 3, 4. Maman joue de la musique. Les enfants attrapent le chat. Miaou. زوز حافظينها فرد غنية في المكتب ولا في الدار؟ في المكتب. في المكتب. في المكتب والدار. Bricolage ياسر sympathique على خاطر الالوان على الطاولة، اسمع انا كي الوان مع في الطاولة هكا ترجع فيا الروح. شو فما جديد مالا البنات؟ حتى شيء. حتى شيء، حتى شيء. Oui. باهي، مثلا باش مغرومين البنات؟ بال dessin والكوجينه. ال dessin والكوجينه، وهوني عندنا اليوم باش نعملوا dessin وبعد عندنا كوجينه، OK. Oui. شنو اخر؟ تعملوا sport ولا؟ Oui. شنو تعمل sport؟ انا نعمل كاراتيه احنا وياها. واو، تعملوا كاراتيه؟ Oui، احنا وصاحبتنا فرح. فرح، نسلموا عليك فرح، كنت تفرجينا في مالا كيدز. وريني شوية كاراتيه ولا مش وقته؟ نوريك وري. بعد. عم بعد، OK. عشان نعطي رواحنا. في المروحه. ما نروحوا. قبل ما مش تروح. مروحين. ما كنتش مروحين؟ مروحين، كي تجي مروحين توريني الكاراتيه، OK. عطاتنا sac وملو هو فارغ باش احنا نزيدوه برشا حاجات. فمش غنايه مغرومين بيها نحطوها تو نسمعوها واحنا نعملوا في bricolage؟ أي. شنو؟ Toute la famille. Toute اللي غنيتوها توا؟ أي. لا عاد، غنايه اخرى، هذيك déjà غنيناها. ما عنديش. ما عندك كان غنايه؟ انا احب ما تسمع، ما تبدا في الدار مثلا في كذا. اعطونا طفولي. يا نحبها، يا اعطونا الطفولة، نحبها حتى انا. حتى انا. أنت زادة تحبها؟ مانيش حافظتها. ما يسالش، نحطوها وهكا كيفاش نعمل؟ نحفظوا. نعملوا عليها كيف من غير حفاظه، مش مشكله. مادامك غادي عملنا ضربه كاراتيه، bravo bravo. نعمل انا. ترى مع بعضكم. دقيقة. لا، اغزرهم اغزرهم غادي. لا، نحن. تحشم، بربي مش كنتش تحشم، في شكون تشوف؟ فما حد، هاني انا وياك. شو هذيك في كاراتيه؟ عملنا رجعة يا الثانية، هاي 1 2 go. رجعة أخرى ترى. لا. امشي له عملوا كاراتيه ذيك، ترى امشي له عملوا كاراتيه. هاي وريني كيف نعمل، وريني وين انا عندك. انا تنوريك انا. راه وريني. هكا. احنا نعملوا هكا. ها. نعاونك. لا، هكا. اي. غلط، صحيح. صحيح. ومن بعد ايه، اوريك. فات كاراتيه معناتها تو نعرف نعمل كاراتيه. ايه. ناخذ هكا للابد. ليه؟ وريوني. لازم. انا سنه نهار الاول في كاراتيه، انتم الاساتذه، وريوني كيفاش نعمل. Synchronisés، ما شاء الله علينا. نعاودوا، تعبتوا؟ لا. انا تعبت. واه. تحب تقيل شويه؟ نقيمك؟ لا. بالحق نرجعوا لل bricolage، خليكم رايدين. اي. اي. اعطونا طفولي، yes. كيف تحلي؟ Promis. عم تبكي؟ شنو؟ خاطر ياسر تسخف، تعرف على شنو تحكي الغنية؟ اي، احنا عنا عيدهم ما عندهمش. احنا عنا شنو؟ عيدهم ما عندهمش. عيد. اي. علاش هما ما عندهمش عيد؟ نعرفش. خاطر فما حرب في بلادهم. اي. فهمت؟ هما في مصر. هما في فلسطين. ليه؟ لبنان. لبنان pardon. فلسطين. تحبها فلسطين؟ ايه. واو شوفوا محلاه، نجم نوريهم شوية même si. شوفوا محلاه. واو. نجم هوني تكتب حاجة. باش تكتب سي حاجة؟ ايه. تيك تاك، باهي. خلينا نعملوا une étoile. شنو هو؟ ميرسي. بزين. انا تا باش نلصق هذوما. OK. انا بديت نلصق. Sympathique ها؟ ومازال ما لصقش هذا ما نجم donc تزيد نكمل وكل تنشوف كان نحب نزيد عينين ولا نعملوا جا. نجمو. نجمو. باهي كملوا انتوما avancez sur ça. هذا ها. Alors donc هذايا نتاع سليمة وسليمه تا تزيد عينين. OK. حتى انا. تراه وريني انت تراه اجا نشوفوا. هذوما القلوب الحب الكل نتاع حليمة. واو. باهي. مغرومين بالقلوب. مغرومين بالقلوب، c'est bien، اش ما خير من القلوب والحب وكل. اجا خاطر نحبكم عندي حاجات ليكم انتوما البنات. و Alors اجا بحذايا عاد هوني. اجا جيبهم العينين بحذاك. Voilà. Alors هذوما يا جماعة c'est des cadeaux. OK؟ هي حكه هكا تظهر. مش تو نحل. تحب تحل في الدار؟ خلينا نوريهم يتفرجوا فينا. هذه حكه تظهر حكه محلاها. مزيانه. وتنجم تلونها زاده، فما شكون مغروم بالتلوين هون. انت باش تلون سايبه، مادام انت تلون نوريك شنو فيها، كي تحل حكه à part تلقى فيها بالون، تلقى فيها برشا حاجات. Alors تلقى فيها des bonbons. عندكم هذوما les petits pops. Voilà. تلقى فيها هذوما كيما اللي خذيت منهم انت اللي تحبهم. عندك plein de parfums. تحبوا الشامية؟ انا هكا وهكا نحبها. حتى نحبها على الاخر. عندك donc شامية وفما برشا راهو من juste شنو عندك شوينغوم وكرلوفي شيخات. Donc شو هو يقول لك فما شامية نعوره، فما فلوريدا، فما بالون، فما petits pops. تخبي donc le temps تخبي امورها الكل كادويتها. احنا ننظموا شوية الدنيا on avance un tout petit peu، نتلاقاو الكلنا مع بعضنا احنا ثلاثة وانتم في المطالعة. توا جينا بنكنا علاش؟ باش نقرا مطالعه. نقراو قصة خاطر نطالعوها. نطالعوها القصة. الشخصيات. الشخصيات وشنو اخر؟ والزمان والمكان. والزمان والمكان وشنو اخر؟ والحاجات اللي عملوهم هما. والاحداث. برافو عليكم. عجبتوني خضرتكم. نحبوا برشا احنا المطالعة. بالحق. اي انا مغرومه كل مرة نقرا قصة، مغرومه على الاخر بالمطالعه، français وعربي. Très bien، هي الفكرة اللي احنا اليوم باش نقراو ساعات anglais. و anglais زاده. Très bien، احنا الفكرة اليوم و français وعربية هكا. ما هو قد ما تزيد تقدم في القراية قد ما تتعلم لغة جديدة، ميسالش c'est bien. الفكرة احنا نحبوا يتفرجوا فينا، كان مغرومين بالمطالعه يتابعونا، كان مش مغرومين يتغرموا معنا. واليوم justement باش نحكيو على الشغف في المطالعة. قبل ما ندخل في صلب الموضوع، اش قالكم نعطيكم حاجة هكا تتبنوها وانتم تطالعوا في القصة معايا. فكرة موافقين؟ باهي. عندي هوني حليب نتاع ديليس. باهي، الدنيا بردت شوية، عاد قلنا ندفيوه. دفينا الحليب نتاعنا ديليس، OK. وباش نحط فيه اوبا. Donc اوبا هذا chocolat à boire مليان بالكاكاو، riche en cacao و riche بالفيتامينات، OK؟ فيه برشا فيتامينات. فيه برشا فيتامينات خاطر احنا المناعة يا جماعة ردوا بالنا، خاطر كان ارتحنا من الكوفيد هاي الجريب راجعه على قوة جهدها. Donc على ذيك حاجتنا بالفيتامينات، OK؟ هوني عندنا ال vitamine A وال B 2 وال B 9 وال C، وعندنا bien sûr الكاكاو اللي بنين. Donc باش ناخذ مغرومين بالشوكولا البنات؟ اي. سوبر. هيا هذيا السليمة وهذيا حليمة. لا ما احلى اساميكم، شكون سماكم زعما؟ انا سميت بابا هي سميتها ماما. اها قسمة خيانة هاك. قسمة مش خيان هما عاد احباء. تحرك معايا؟ حتى انا. Voilà باهي ردوا بالكم، حركوا بالكم عاد دخلها المغرفه بالكدا في الكاس. Voilà شد كاسك ردوا بالكم على حوايجكم. OK باهي. بما انكم انتم عند مغرومين باوبا وشوكولا وكل، عندي des cadeaux زاده. هذايا لسليمه. سليمه، رد بالك حوايجك. وهذا ليك انت حليمه، نوريك شنو فيه خاطر انت oui. عندي هوني هذوما هاكا اوبا، OK، عندك donc زوز اوبا باش تبدا تفرشي ملاكيد المرة الجاية تعدي معانا. وعندك هذايا، انت زاد عندك نفس الحاجة راهو في sac ك، OK. sac à dos. هذايا c'est un sac نتاع goûter خاطر isotherme، donc تنجم تحط فيه goûter ك للمكتب ولا l'activité وكل. فيه كنش باش تكتب حاجات، OK، وفيه هذا باش تشرب فيه الاوبا نتاعك، OK. اي. صحة. ما فماش différence نتاع عمر كبيرة، اما فما différence نتاع شخصية كبيرة برشا. بما انه ال goûter تخذي، توا حان وقت القصة. باهي، قصتنا اليوم باللغة العربية خاطر كما تعرفوا donc يمامة، دار يمامة نشر الكتاب عنده قصص بالعربي، قصص بالفرنسي، وتنجموا donc تمشيو ليماما group.com تلقاو القصص اللي عنده الكل et les parascolaires، وتنجموا عند اقرب مكتبه يجي عندكم في الدار، في الخدمه، تلقاو القصة والسوم تاعها. نجموا مازلنا نجموا نشريو قصص comme ça نستفيدوا منهم بكبارنا بصغارنا. هذه ليك. ميرسي. وهذه ليك انت. قصة اليوم اسمها كتاب المطالعة، OK، من مكتبتي الصغيرة 2 اللي هي فيها 24 titres، OK. donc احنا titre هذا الاول من القصة. علاش اخترنا الكتاب هذايا تتخيلوا؟ نطالعوا. ما تهش صبعك هوني، راهو مش قسم هوني. على خاطر احنا باش نطالعوا القصص. مش على بعضكم عاد، اسموا بعضكم. هي خاطر تتكلم بعد انت. باش نعرفوا شنو اللي فيها وزاد نعرفوا المرادفات نتاعها. المرادفات نتاعها زيد. ونتفيدوا منها، نتفيدوا، لازم منها. تكون حاجة كي نستفادوا منها ونجموا كي. OK، باهي. احنا اخترنا ال titre هذايا كتاب المطالعة على خاطر كيما استانسنا في ملاكيدز كل مرة ناخذوا محور نحكي، ناخذوا منه معناتها محور وناخذوا قصة تتمحور عليه. justement المحور نتاعنا اليوم هو الشغف بالمطالعه. شو معناها الشغف؟ معناتها تتلهي بالمطالعه. به، شنو اخر؟ معناتها تحبها، تكون مغروم بها على على الاخر. الشغف هو بالحب. على الاخر. برشا. بحب كل المطالعه. voilà، الكل مطالعه. به، باش نقراو منها شويه، مش كملوها. حاضرين؟ حاضرين. كتاب المطالعه. كتاب المطالعة. كتاب المطالعة. سلمى. سلمى بنت صغيرة تعيش في قرية جميلة في وسطها مدرسة غير كبيرة لكنها حسنة نظيفة. تحب سلمى مدرستها وتتعاون مع رفاقها على نظافتها وتجميلها، فيعتنون بأزهارها ويسقون أشجارها ويحافظون على أثاثها. كانت سلمى تشتري كل أسبوع قصة أو أكثر فتضيفها إلى مكتبتها، وهي لا تكتفي بقراءة ما عندها بل تستعير الكتب من أصحابها وتشترك في المكتبة المتجولة التي تأتي كل أسبوع إلى المدرسة. باهي، محلاه ساعة تصور نتاع القصة، محلاه الكتابة قد واضحة. donc سلمى مغرومة بمدرستها اللي هي نظيفة وفيها زاد مكتبة كل نهار تجيب كل أسبوع، وشيخ على الآخر خاطر عندها مكتبة في مدرستها. donc هي مغرومة بالكتب، تشري déjà مكتبتها في دارها، و en plus مشاركة في المكتبة نتاع المكتب، وزاده اللي هي ذي حاجة ياسر باهيه، خلينا نحكيو عليها للصغار اللي تابعوا فينا. قال لك هي وصحابها يتبادلوا القصص. باهي، انا عندي القصة هذه مثلا شريتها، وسليمه عندها قصة اخرى مثلا اسمها مدرسه المستقبل من نفس ال collection هذه مكتبه الصغيرة نتاع دار يمامه نشر الكتاب. انا نقرا قصتي وسليمه تقرا قصتها، وكي نكملوهم نتبادلوا. donc هاكا تنجموا تشريوا قصة وتتبادلوا مع اصحابكم. باهي، باش نزيد نقرا قصة كهو، ورقة كهو ونكملوها وحدنا باش هكاكا نتموهم يوليو يتعلموا الشغف بالمطالعه وحدهم في الدار. شقولكم؟ باهي. لسلمى خزانة كبيرة جميلة وضعت فيها كتبها ومجلاتها، هكا منظمتهم، خاطر الكتاب راهو لازمنا نردوا بالنا عليه، ما نقطعوش، ما نكتبوش عليه، نزينوا به باش هكاكا ما نخربوش. voilà، باش احنا نعاودوا نستفيدوا به واخواتنا زاد. واخواتنا زاد. voilà. وقد رتبتها ترتيبا حسنا كي يسهل العثور على ما تريده بسرعة. وفي يوم من أيام الشتاء مرضت سلمى ولازمت فراشها، وبعد يومين شفيت من مرضها ففرحت. وشرعت بعد الغروب في مراجعة دروسها السابقة. ظرفي فما شوية suspense، مانيش نكمل هنا. القصة متاع اليوم اسمها كتاب المطالعة من عند دار يمامة لنشر الكتاب، نجموا تلقاوها، تشريوها، تقراوها وتتبادلوا مع أصدقائهم. احنا مش كملوا أصدقائكم. أنا القصة donc باش نكملوها بعد شوية وحدنا، OK؟ قبل ما نتعداو الكوجينة، أما قبل ما نتعداو الكوجينة عندي مفاجأة. عندي برشا مفاجآت. surprise. Alors ال surprise الاولى لسليمه، تفضلي. هذه سيرة رجعت لي كتاب خالي باش نكملوا نطلعوه. وهذا ليك انت يا حليمة. واو. هاي ترى شوفوا يا ماما شنو بعثت لكم، ترى. بازل؟ عن قصص وبازل. واو. هذيك كتاب نعرف. برشا قصص. هكا في des عندي هذا. هذيك هكا. تقرا قصة هي حتى عندي منها، حتى انا هذه عندي منها. انا مغروم بالازق انا. علي تفكلها عندك كيف كيف. كانوا نشوفوا كادواتنا وعندنا كونز زادة. وجنا.